صباح الخير بنوناتي، وش راكم؟ ولا مساء الخير. يعني وقت ما شفتوا la vidéo تاعي نقول لكم ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا رب العالمين. صبحت عليكم بربح ان شاء الله، نهاركم مبارك. اليوم نهار يناير، يعني قولوا لي في التعليقات est-ce que ديروا يناير ما ديروش، وشنو هما العادات تاعكم. يعني انا بصراحة يعني شوفوا malgré que العائلة تاعي يعني من القبائل، ولكن انايا شوفوا خطره ندير عام ندير عام ما نديرش، يعني على حسب النفحه. مانيش زعما متمسكة بهذاك الشيء، زعما يناير لازم ندير بالسيف، malgré que عندي ولادي صغار، mais كيما يقولوا كل خطره وكيفاش. يعني ماشي راهي زعما فرض عليا انه ندير لهم ولا ما ندير لهمش. المفيد حبيباتي، لأول مرة تشوف الفيديو تاعي وتشوف صفحتي، نقولك مرحبا بك حبيبتي، نورتي القناة. مرحبا بك. ما تنسيش انك ديري متابعة وتفعلي الجرس باش يوصل كامل جديد. اللي ما يعرفنيش، انا صفحتي ندير les vidéos في شورت، وصفات ولا اروع، ادخلوا شوفوهم اللي مازال ما شافش، وندير روتينات. يعني قناتي عصفورين بحجر واحد، يعني تقدروا ديروا تحبوا وصفات تروحوا les vidéos short تاوعي تلقاوهم، تحبوا روتينات وافكار ونصائح الى اخره تروحوا للروتينات، يعني الفيديوهات طوال. واللي مازال ما تبعنيش في الانستغرام والتيك توك كذلك، في الانستغرام راني نحط يوميا ستوريات تتعرفوا عليا اكثر واكثر في ستوريات تاع الانستغرام، والتيك توك نفس الاسم تاع القناة ونفس الصورة راكم رايحين تلقاوها كي ديروا Cuisine DZ 16. المهم هنا حبيباتي اسقهويت الله الله بحلوة الطابع كيما راكم تشوفوا، بدلت لولادي و directement للمحل. اللي وصلت هذا المقطع نقول لك ديري j'aime و partagيه ال maximum، يعني باش يطلع لعدد كبير من الناس وفرجة ممتعة. يطيح، لا لا يطيح يطيح. نحي نحي بالضبط. ماما 85,000 هذا قلت لك ماشي 65. 85. لا الاخر مكتوب 65. فهمي دوكا اشرف هبطت وخليت خوك. باهي كان غير هذا باهي. شوفي هذا نفس انا نحب زعما باش كي تهضري عليها. خلاص هبطي هبطي يدك هبطي. زيدي إيه، هكا صوري باش ما تبانيش. زيدي صوري من اللور زعما. دوري بعدي وجهك بعدي. هم كاين الموديل هذا. كاين الموديل هذا كيف كيف، كاين الموديل هذا تاعها. هذه تشبه. ايه كيما هي برك. موديل هنا عليها. جاية زعما موديل، هذه شغل ماشي في ال carré. شتي كيف هادو صغار. هيا نروح نصور العصر. هيا ضربوا في الغاشي، واش نستناو في الغاشي؟ مامي. وهنا بنوناتي كنت نقضي وش خصني وش خص الدراري، و même temps يعني نصور لكم الاسعار. انا كنت حطيت فيديو اللي فات اسعار يعني مواعن واحد اخرين اواني كنت صورت لكم، وحطيت لكم فيديو مشترياتي وش كنت شريت. يعني هنايا شريت، خرجت نقضي و même temps صورت لكم هكا باش تدو افكار. يعني شفتوا شحال نخمم فيكم. حتى نتوما حبيباتي تقدروا ديروا ال j'aime وهذاك ال partage والتعليق هذاك الشباب. يعني قد ما انا راني نخمم فيكم ونحط لكم فيديوهات، نتوما كذلك يعني دعموني بال j'aime تاعكم وال partage والمتابعة باش نزيد نتحفز اكثر واكثر اني نحط لكم فيديوهات شورت، خاصة راه داخل رمضان، راكم رايحين تحتاجوا بزاف قناتي في الوصفات يعني ولا اروع. يعني ندير لكم طبخ، تحليات، مملحات، يعني كلش كلش. يعني قناتي راكم رايحين تحتاجوها بزاف. donc متابعه و partage و j'aime وتعليق. donc هاد الوصفة حنحطها لكم المرة الجاية ان شاء الله. وانا حبيباتي نقول لكم باللي هذا هو نهاية الفيديو تاعنا. نتمنى تكونوا استفدتوا، ديتوا افكار شحال راهم الاسعار يعني تاع الاواني. ونقول لكم في فيديو جديد مع روتين جديد، à d'autres vidéos، سلام.